Personal branding، هاد السمية هادي ولات كتطلع بزاف دابا، ولا كلشي كيهضر عليها، ولا un sujet اللي ولا عنده واحد l'importance كبيرة ديال واش خاصك انك دير ال personal branding ديالك باش انك تنجح في les projets ديالك من بعد، وان تعاونك في la carrière professionnelle ديالك. بلاتي بلاتي. الا سولتك على ايلون ماسك، غادي تقول لي رجل اعمال عنده بزاف ديال الشركات والاختراعات، منهم سبيس اكس وتسلا. ولا سولتك على سيمو لايف، غادي تقول لي باللي راه رجل اعمال وشريك في YouCan. وإلا سولتك على عبد الاله هبات، غادي تقول لي لاعب كمال اجسام وصانع محتوى على اليوتيوب. هذه هي الصورة اللي بغى كل واحد فيهم يعطينا. هذه هي the personal branding او العلامة التجارية الشخصيه. العلامة التجارية الشخصية هي الصورة ديالك اللي بغيتي تخليها عند المتلقي عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي، والهدف ديالها جلب العديد من الفرص، بناء قاعدة جماهيرية في واحد ال domaine معين. Donc تعطينا واحد l'introduction ليك لنهيله، نهيله الباديز. Oui, الباديس. الباديز، نطقتها صحيحه؟ Non, c'est bien, c'est tranquille. Donc تعطينا une petite introduction على شنو كديري و la relation ديالك بال personal branding. D'accord. Alors, je m'appelle Nouhaila El Badis. Je suis dans ton sixième année pharmacie et معروفة في les réseaux sociaux votre pharmacienne. Donc, كندير la création de contenu médical. Donc, كنعطي des conseils على skin care, conseils de beauté. Voilà, des conseils, des vrais conseils من un expert et كنعطي حتى des conseils على les médicaments parce que c'est mon domaine, le domaine pharmaceutique. علاقتي مع ال personal branding، صراحة انا في الاول ما كنتش consciente انني كندير ال personal branding في الاول، parce que كنت étudiante en troisième année, je me rappelle. Donc كنت je partage la vie parascolaire في la fac ديالنا، que ce soit des activités, que ce soit de travail associatif, que ce soit des TP ديالنا. داكشي كان غادي تيطلع. Et après وانا كنكبر كنقول OK، خاصني نستافد شي حاجة من les réseaux sociaux. Donc من تما وليت كندير la création de contenu pour faire هاد ال personal branding، باش انا نبراندي راسي. Donc voilà، هذه علاقتي مع ال personal branding. قلتي واحد le point زوين، باش نستافد شي حاجة من les réseaux sociaux. Exactement. حيت les réseaux sociaux فيهم بزاف، c'est ولا دابا un truc اللي خاصك انك تستافد منه، حيت هو c'est ممكن انه يضرك بزاف الحاجات، ولكن الا عرفتي انك تستافد منه راه tu peux réussir في بزاف ديال les domaines. Surtout que la création de contenu ولا le contenu اللي كندير انا، c'est un contenu اللي clean, donc ما فيهش شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. الناس كيستافدوا bien sûr من les conseils اللي كنعطيهم، داكشي اللي قريت، et bien sûr que حتى انا كنستافد pour ان شاء الله l'avenir نكري ال brand ديالي، ولا حيت ال personal branding ماشي ديما relatif بال brand ديالك، parce que تقدر دير ال brand ديالك باش تخدم avec des marques، حيت دوك les marques غادي يستافدوا معاك. Voilà l'exemple مثلا ديال الاسماء الكبار، بحال مثلا ايلون ماسك، بحال ستيف جوبز، بحال بيل جيتس بزاف، مارك زوكربيرغ ديال فيسبوك. مثلا ستيف جوبز il a réussi ان ولا ايلون ماسك بالطريقة باش انه كيبيع، وال personal branding ديالو خلات ان les marques اللي هو زعما développé تسلا ودابا تويتر اكس غادي زعما مزيان، حيت كي ال personal branding هنا فين كيأثر بزاف. Exactement. وانتي خدمتي عليه في، c'est vrai que ال contenu اللي كديري clean، instructif وكل شيء، ويعاونك من بعد الوقيته اللي مثلا بحال كتجري لك les clients potentiels اللي ممكن يجيو عندك نهار تحلي la Oui, c'est pour la carrière, c'est pour la vie professionnelle, exactement. من بعد، alors بالنسبة les exemples اللي كنتي عطيتي قبل، هما داروا ال personal branding باش يبرانديو، باش يكوميرساليزيو ال brand ديالهم. Mais كما قلت لك انا، ال personal branding ماشي ديما غير pour commercialiser داك ال brand اللي انا كرييتها. نقدر نكوميرساليزي brand ماشي ديالي، بحال l'exemple ديال اديداس مع ميسي. Donc حنا une fois كنشوفوا ميسي كنشوفوا اديداس، donc هو راه ماشي ال brand ديالو، ولكن خدام مع ديك ال brand وال personal branding ديالو lié معاها. C'est vrai، بحال كريستيانو مع نايك. Exactement, ouais. Donc كاين les cas ديال ان soit كتلعب على ال personal branding باش تجيب لك les clientèles الخدمة ديالك. Exactement. Soit كتبراندي لواحد la marque وحده اخرى ولا ta propre marque. وكاين اللي من غير زعما هاد القضية ديال ال personal branding، من غير انه زعما كيكون هو اللي في الواجهة في les réseaux sociaux، كيكري مثلا واحد السمية اللي كيولي هي اللي كت influencer في les réseaux sociaux، كتجيب ليه les clients. واحد القضية هذه le problème ديالها غتاثر في ال marché travail بزاف، vu que انا دابا وين عايشين في واحد كاين le marché travail اللي ولات غالبه عليه بزاف هي la concurrence. Exactement. دابا حنا ملي كنشوفوا كاينين كل idée. كاينين بزاف ديال les projets. Donc باش انت كت différencier شوية عليهم وكتكسر ديك la concurrence، كدير ال personal branding. Donc انا par exemple غير je sais pas, des produits cosmétiques، كل نهار كيتكريو لينا des produits cosmétiques جداد، mais باش انت كتكري ديك la كتكسر ديك la concurrence، كدير ال personal branding. Donc بنادم ما غيتيق في داك le produit يلاه جديد يلاه تكريا، parce que انت كيتيق فيك كنهيله ولا انت كيتيق فيك، d'accord؟ Donc كيتيق في la personne، automatiquement تيتيق في le produit. C'est vrai، بحال مثلا هاد القضية في les pharmacies كيستعملوها حتى les médecins dentistes، les médecins كيبداو كيديروا تما un contenu médical وكلشي باش مورا كي زعما كي Oui، تيدار un contenu pour sensibiliser les gens. Donc انا ملي كتسونسيبيليزيني كنقول اه d'accord، هاد le médecin il est très compétent، d'accord، OK، غناخذ un rendez-vous معاه. Donc كي برانديو راسهم وكيديروا راسهم واحد ال publicité indirectement، parce que في ال domaine de santé c'est illégal de faire la publicité، mais d'une manière indirecte. C'est une stratégie marketing. Exactement. اصلا le marketing en général، il se base sur le subconscient ديال البنادم. كيلعب على le subconscient ديالك باش يخليك انك تمشي تشري وكل شيء. و l'influence راه شي حاجه، l'influence في les réseaux sociaux ولا دابا هي اللي كت Oui، exactement، هي اللي خدامه. مثلا الا قلت لك des personnes اللي تا هما في ال domaine، n'importe quel domaine، que ce soit médical، économique، technique، scientifique، et cetera، واش يقدوا انهم يانتيغريو ال marché travail من بعد بلا ما يدوزوا من la technique ديال personal branding ولا l'influence à travers les réseaux sociaux؟ Alors نقدر نقول لك صعيب وسهل، parce que tu peux pas savoir، ça dépend la stratégie de marketing، حيت نقدروا ننجحوا ب la stratégie de marketing القديمة اللي basique ونمشيو فيها بعيد، parce que الا كانت solide وكانت une bonne stratégie de marketing، وكيف ما نقدروا نمشيو مزيان بال personal branding. Mais انا كنقول ال personal branding ديما عنده واحد l'ajout اللي زوين بزاف واللي كيميز les autres. Donc الا جيتي سولتيني غنقول لك بال personal branding حسن كاع بزاف. Mais à un certain moment، الا مثلا بزاف د الناس ولاو كيديروا هاد ال personal branding وهاد، à un certain moment je pense غادي غاتساتورا وغادي يعمر la concurrence، غتولي في هاد القضيه، وملي غادي تساتورا غيولي خاص واحد طريقه واحدة اخرى باش ساعات بان une autre méthode. Voilà، يعني c'est كلشي en changement. دابا on parle على دابا، على 2023، 2024 et cetera، هما اللي كيعاونهم في هاد القضيه. دابا oui، exactement، mais من بعد كيف ما قلتي راه غيتساتوراي، ولاو بزاف ديال الناس تيديروا ال personal branding، تولي تعرف فاش غادي تثيق، ديك الساعات تبان une autre stratégie. Voilà، حيت كيما كاينه la concurrence في ال marché travail، كاينه la concurrence في la page انستغرام ديالكم ولا في l'influence اللي كديروا. Exactement. حيت كاين بزاف الناس اللي كيكريو هاد le contenu مثلا de sensibilisation ولا informatif، instructif بحال هكا. وكاينه la concurrence فيه حتى هو زعما. Voilà، خاص حتى هاد القضيه، انا بزاف ديال الناس كيديروا ال personal branding، حتى هي خاصك دير فيها واحد la touche personnelle ديالك نتايا، voilà. Donc راه كاينين بزاف ديال les médecins ولا je sais pas، كنهضر على ال domaine ديالي، كاين بزاف ديال les pharmaciens، كاين بزاف ديال les médecins، mais انت comme pharmacien ولا comme médecin ولا comme je sais pas، خاص تكري ديك la touche ديالك باش يثيق فيك انت وما يثيقش في l'autre. Donc voilà، ديما كاينه la concurrence فين ما مشيتي. Exactement، تبع البلاصة اللي غادي تبيع منها، بحال اللي كانوا كيديروا في ال journal وكل شيء، وهذا دابا ولات انستغرام، فيسبوك، وهذا هما اللي كي كلشي كيمشي في ال virtuel مزيان. دابا حنا في هذا العصر ديال دابا. حنا في هذا العصر ديال دابا. هضرنا دابا لحد الان كلشي على les avantages ديال ال personal branding. انت ك personne اللي كتخدمي على ال personal branding. Exactement. كتعيشي des inconvénients اللي ممكن انهم يكونوا، ما كاينش شي حاجة اللي ممكن تكون كلها avantageuse للخدمة ولا؟ Oui، alors بالنسبة les inconvénients، صراحة ما نقدرش نقول عليهم des inconvénients، ce sont pas des obstacles، mais كانت كتبراندي راسك، خاصك بعدا اول حاجه، parce que انا كنخدم avec des marques، donc خاصك tu choisis bien la marque اللي غتخدم عليها، d'accord؟ Donc الناس دابا اللي كاينين، كما قلتي راه كاين بزاف، c'est saturé، حيتاش اي marque كيجيو عندهم il accepte ديك la marque وتيدير لها la publicité tranquille. Mais باش انت كديفيرونسي على les autres هو انك بعدا كتثق في ديك la marque، كتقول تشوفها واش مزيانه le client، حيت تما l'image ديالك، وجهك تما. Donc الا ما كانش مزيانه، هو خدا هذاك le client وما عجباتوش، donc نهيله راه كذابه ولا نهيله elle est pas honnête. نقدر نقول لك التحديات ولا شوية ديال les inconvénients هو انه je choisis bien وما تنخدمش مع اي واحد، عاد كنخدم باش كيبقى داك ال personal brand ديالي يكون clean ومزيان وما فيه حتى شي حاجه. Oui, متفقه معك في هذا le point، حيت كاين ال personal branding هو اللي هضرنا عليه دابا في l'épisode كامل من الاول حتى الاخر، وكاين ال business branding اللي باش ما يكونش confusion ما بين les deux. Business branding, it's another thing، شي حاجه مختلفه تماما. Personal branding, c'est plus انه soit قلتي كتخدم على brand وحده اخرى ولا على marque وحده اخرى ولا على ta propre marque ولا على ta propre carrière professionnelle عن طريق l'influence اللي كدير من les réseaux sociaux، و l'influence اللي كديرها, c'est ta touche personnelle, c'est à toi انك تخدم ولا تبيع. En fait, كتبراندي la marque ديالك، راه بحال قلتي كتبيعها بواحد الطريقه indirecte. Donc هادشي اللي je pense، هادشي اللي غادي نقول اليوم بالنسبه لهاد l'épisode، باش يبقى داكشي خفيف ظريف بالنسبه لل personal branding. شكرا بزاف نهيله. Merci à vous pour l'invitation، والله الا avec un grand plaisir. ميرسي. ربي يخليك، شكرا بزاف. Bye bye. سلامه.